السلام عليكم، كيف دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم كما شفتوا في العنوان ان شاء الله غنعطيكم سبب ديال الغياب ديالي. بالنسبه للناس اللي كيسولوني كيقولوا لي وفاء طولتي الغيبه هذه المره، وبالنسبه للناس ديال الانستغرام ديالي حتى هما تيقولوا لي غبتي بزاف علينا. صراحه هذا الفيديو شحال هذه وانا بغيت نديرو، ولكن كنت متردده حيت اول مره غادي نجلس حدا كاميرا وغادي نهضر على شي حاجه كتخصني. هذاك الشيء علاش ما كنتش كنزعم، كنت كنقول غدا بعدو غدا. المهم هذا جاب الله الاجل. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نقول لكم على واحد الخبر اللي غادي يفرح بزاف ديال الناس. هو الخبر ديال الحمل ديالي. هذاك الشيء علاش غبت كما كتعرفوا. هذه 10 سنين ديال الانتظار، 10 سنين ديال الصبر، 10 سنين ديال اليقين بان الله قادر انه في اي لحظه يرزقني بالحمل. والحمد لله الحلم ديالي تحقق. كنتمنى هذا الحلم يتحقق كل بنت كتنتظر في هذا النهار، لان الحمد لله اليقين في الله كل شيء قريب البنات. الحمد لله كما قلت لكم. داكشي علاش جيت هذا النهار نشارك معكم التجربه ديالتي ديال 10 سنين، تجربه اللي متواضعه، يعني بعض النصائح اللي نقدر انني نعطيه لكم حتى نتوما تستافدوا منها. علاش لا؟ باش هكايا اللي مازال معطله في الحمل ديالها واللي مازال ما رزقهاش الله، يعني المهم كنحاول ان هذا الفيديو تاخذ منه ولو شي حاجه اللي قليله، انها حتى هي تصبر وتسنى ودير اليقين في الله بان كل شيء قريب عند الله، حتى حاجه ما بعيده. اول حاجه قبل ما نبدا الفيديو ديالي بغيت نشكر الناس اللي كيصيفطوا لي ميساجات وتيدعيو معايا فين ما كان جبت شي حاجه ديال الوليدات، شي حاجه ديال انني ما عنديش الاولاد، كيدعيو معايا وتيقولوا لي وفاء الله يفرحك. كنشكر ايضا الناس ديال الانستغرام اللي كيدعيو معايا وتيقولوا لي وفاء الله يفرحك بالذريه، يعني وكيصيفطوا لي وصفات، كيصيفطوا لي نصائح، كيقولوا لي راه جداتنا كتدعي معاك، راه والدينا كيدعيو معاك. يعني واحد الفرحه اللي صراحه ما كتصورش ان الناس ما تعرفوكش وكيدعيو معاك وكيقولوا الناس يدعيو معاك. يعني الحمد لله هذا فضل من عند الله، يعني اللي كتشوف الحب ديال الناس في قلوبهم، هذا فضل كبير من عند الله. وكنشكر ايضا الناس اللي مشاو معايا العمره، ومنهم واحد جوج العيالات اللي كبار كنمشاو معايا. غنعاود لكم القصه ديالهم ان شاء الله في هذا الفيديو. كنشكرهم حتى هما بزاف، كاع المجموعه اللي مشات معايا حتى هي كنشكرها بزاف. ودابا ان شاء الله غادي نبداو هذا الفيديو ديالنا، وكنتمنى هذا الفيديو نكون خفيفه ظريفه على قلبكم وتقبلوني. كما قلت لكم انايا اول مره غادي نجلس حدا الكاميرا وغادي نهضر بشي حاجه اللي كتخصني. اول حاجه البنات هي كنقول لكم انكم ديروا اليقين في الله، ان ما كاينه حتى حاجه البنات في هذه الدنيا اللي غادي تكون هي السبب ديالك بانك انت يرزقك الله بالحمل. انا صراحه كانوا كيقولوا لي ديري وصفات، ديري هذه، شوفي اطباء، شوفي هاد الطبيب مزيان، هاد الطبيب ولدت عليه واحد السيده، هاد الطبيب كان. صراحه انايا من داك النوع اللي ما كنتش كنعمر راسي بهضره الناس نهائيا، يعني كنت كنعطيهم وقت ديالهم، كنت كنقول لهم ان شاء الله دابا نمشي، دابا نشوف، واخا حتى تصيفطي ليا حتى توريني. ولكن كنت دائما تنقول بان حتى حاجه في هذه الدنيا ما غادي تيسر لي هذا الامر الا بامر من الله. يعني كنت من داك النوع اللي بديت الزواج ديالي اول حاجه درتها في العام ديالي الاول ملي ما جابش الله، مشيت قريت كما كتعرفوا الناس اللي تعرفوني. مشيت قريت، درت داكشي ديال موديليزم ستيليزم، يعني عمرت بيه وقتي لدرجه انني ما بقيتش كنفكر حتى في شي حاجه، انني نقرا ناخذ ديبلوم ديالي، انني نتخرج من المدرسه ديالي، ندير شي حاجه اللي نعمر بها راسي.
هضره ديال الناس، شنو مالكي وعلاش تعطلتي. صراحه كنت كنصنت ولا لقيت فين نهرب كنت كنهرب، ما كنتش كنبغي نبقى نسمع ليهم بزاف، حيت داكشي البنات غادي غير يضركم في النفسيه ديالكم، سيرتو الناس اللي عندهم الناس اللي حساسين واللي كلمه واحده تقدر تاثر عليهم، وكتجي كتبكي وتتقولي علاش ومالي انايا وعلاش الاخرى ولدات وعلاش انا. يعني انا كنشوف ناس يعني مازال ما عطاهمش الله وكيفاش كيعانيو، يعني كيسيقوا الخبر غير ان شي وحده حملات ولا شي وحده ولدات كتبقى تبكي وتبقى تقول لا عافاكم عطوني وصفات، عافاكم وروني الطبيب، قولوا لي عافاك سولوا لي. هذا ستريس ومرض غادي تعيشوا فيه، غادي تعذبوا راسكم براسكم البنات. هذه نصيحه من عندي بنات، رميوها في يد الله وديروا اليقين في الله والتجئوا الله وقولوا بان هذا الشيء بامر من الله، ونهار غادي يبغي الله في ساعته. انا البنات صراحه كانوا كيجيو عندي الناس كيقولوا لي فاش حملت كيقولوا لي وفاء سبحان الله كنتي من داك النوع اللي ما كنتيش معمره راسك بالحمل نهائيا، ما كنتيش كتسولي على وصفات، ما كنتيش كتمشي تسولي على الاطباء، ما كنتيش كتبحثي، ما كنتيش صراحه ما كنتش. ولكن كانت عندي دائما انني كنت كنقول ان هذا الامر ماشي بايدي. يعني انا كنقول قرايه الا بغيت نقرا وبغيت نوصل لواحد المستوى زوين غنوصل ليه، داري الا بغيت نشريها ولا بغيت نسافر الا بغيت ننجح في حياتي الا بغيت شي هدف غنوصل ليه. ولكن هذا الامر ماشي بايدي، هذا الامر ما غاديش نقدر نتحكم فيه. غندير فيه الاسباب، غنقلب، مشيت عند اطباء، عرفت شنو كاين، عرفت السبب فين كاين، عرفت شنو عندي، يعني عرفت راسي بان هذا الشيء يعني في واحد الساعه في واحد الدقيقه راه غادي يجي. هذيك الشيء علاش لدرجه انا راجلي كيجي عندي تيقول لي يا وفاء انت ما كتفكريش في الحمل، وفاء انت ما بغيتيش ديري وليدات، وفاء علاش انت ما بغيتيش تنوضي تمشي تقلبي. وهذا تنقول ليه شوف انا ماشي ما باغاش، ولكن انا مفوضه امري لله وعارفه ان هذا الامر ماشي بايدي. يعني اي حاجه في الدنيا نقدر ندير لها الاسباب، نقدر نخدم عليها باش نوصل لها، مي هذا الامر غديري فيه سبب، غديري الاسباب. وبعد مرات السبب نهار كيبغي الله الاجال في واحد الوقيته الله اللي كيجيب لك السبب حتى لعندك، بعد مرات ما كتحسيش به وكيجيب لك ناس اللي يقدروا يوريوك. يعني الناس اللي محتاجين وصفات يديروا وصفات، ماشي غنقول لكم ما ديروش. انا صراحه ما درت حتى شي وصفه اللي غنقدر ننصحكم بها، ولكن ديروا وصفات. عندكم مشاكل صحيه تابعوا الطبيب، شوفوا شنو خصكم ديروا شنو ما خصكمش ديروا، ما تبلسوش. كاينه عمليه سيروا ديروا عمليه، وين اي حاجه ديروها. انا الحاجه الوحيده اللي كنت كنقولها بيني وبين الله، النصيحه اللي غنقولها لكم، شوفوا البنات راه ما كاين لا طبيب ولا تحد في هذه الدنيا من غير الله هو اللي غادي تلتجئي ليه وغتقولي ليه يا ربي انايا ما غادي نلتجئ حتى شي حد وما غادي حتى داك السبب يا ربي انا عارفه راه غتبغي لي غتجيبوا ليا في واحد الدقيقه. يا ربي انايا انت اللي عارفك امتى غتعطيني ووقتاش غادي تعطيني والنهار غادي تعطيني. يا ربي ترزقني غير الصبر امتى يجي هذاك النهاريات ونعمر وقتي امتى هذاك النهار تيجي وانا صابره. انا معليش سيدي ربي فوق ما بغيتيها توصلني انا صابره عليها، تعطيني غير الصبر وخليك حاوري غير الله. شوفوا البنات اي حاجه في هذه الدنيا واي حاجه بغيتي توصلوا ليها خذوها نصيحه من عندي. راه ما كاينش اللي غادي يوقف لك شي حاجه بغيتيها في حياتك الا ما فتحتيهاش الله، فتحتي قلبك الله وهضرتي مع الله ودرتي اليقين بان الله هو اللي قادر يوصل لك هذيك الحاجه. وما كاينه حتى شي حاجه في هذه الدنيا توصل. حتى الناس اللي غيديروا وصفات ان شاء الله كننصحكم شي وصفه خذوها ديروها بين ايديكم وحطوها وقراو عليها الفاتحه 7 المرات، وقولي بينك وبين هذيك الوصفه وبينك وبين الله بان يا ربي انا هذه الوصفه درتها لسبب، ولكن راه عرفتها ماشي هي اللي غادي تعالجني ولا هي اللي غادي تكون سبب ديال الحمل ديالي. يا ربي انا هذه الوصفه درتها غير سبب، انا عارفك انت اللي غادي توصلني لهذاك الشيء وانت اللي غادي تعطيني وانت اللي غادي ترزقني هذا الحلم ديالي ولا هذا الشفاء ديالي. يعني انا هذه وفقني يا سيدي ربي نديرها غير سبب. هذاك الشيء علاش ان شاء الله ربي من غادي يحس بكم انكم نتوما كديروا هذه الحاجه غير حيت
سبب وماشي هي اللي غادي توصلكم للهدف ديالكم، كونوا على يقين بان الله غادي يحس بكم، باننا دايرين فيه الثقه الكامله انه هو اللي قادر على كل شيء، ومستحيل ان الله ديري فيه اليقين وما يعطيكش في اي حاجه البنات، ماشي غير في الحمل، في الشفاء، اي حاجه. انا هذه التجربه ديالتي، انا راه دازت عليا مرضى اللي ان شاء الله باذن الله نقدر نديرها لكم شي فيديو ونجي حلقه بوحديتها ونعبد لكم انا هذا هو السبب ديالي باش تعالجت منها. انني جلست مع الله وكنهضر، وان البنات الشكوى لله، قيام الليل. قدرتوا نوضوا قيام الليل البنات، تبكيو وتدعيو الله انه هو اللي قادر، وانه هو دائما تقولوا يا ربي، ويكون عندكم دائما تفاؤل بالخير. يا ربي انا عارفه راسي غادي ندير، انا عارفه راسي غيجي ديك النهارات، وانا عارفه راسي غادي تعطيني، وانا عارفه راسي غادي تفرحني، وانا عارفه راسي باجل، وهذاك الاجل يا ربي امتى يجي. يعني ديما تحسي بان الله يعني ما غاديش يحرمك، يعني كتفائلي في خير وغادي يعطيك خير، غتفائلي في خير غادي يعطيك خير، مستحيل انه يتخلى عليك. وكما قلت لكم البنات قيام الليل، اللهم لا تذرني فردا وانت خير الوارثين، حاولوا ديروها 40 مره في سجده واحده، اللهم لا تذرني فردا وانت خير الوارثين. واظبوا عليها، يعني لا قدرتوا تواظبوا واحد الايام ديال القيام ديال الليل حتى هي مزيانه، انا درتها صراحه ونفعتني. وايضا غادي ننصحكم بالصدقه البنات، حتى هي مهمه، وحاولوا ديروا صدقه الوليدات الصغار، حاولوا فيما تبان لكم شي سيده عندها وليدات صغار حاولوا ديروا صدقه. يعني انا صراحه ما كنتش كندير صدقه ديال المال، ماشي ما كنتش كندير صدقه المال، يعني اللي محتاج شي حاجه المال كنت كنديرها، ولكن كنت كنفضل انني ندير ماكله. كتحسي براسك ان ملي كتشري شي حاجه لهذاك الوليد وكتدخلي عليه ديك الفرحه، وملي كياخذ ديك الحاجه اللي شريتيها ليه، يعني كتحسي براسك بحال اللي كتحيفك انك انت راه واحد النهاريات غيفرحك الله بديك الفرحه ديال هذاك الوليد. يعني دائما تتبني واحد الحاجه اللي كتقولي واحد النهاريات اللي غادي ترجع ليا بالمنفعه. وعاوتاني كنصحكم البنات حتى الصبر لأذى الناس حتى هي مهمه، وان تكوني انك يعني مظلومه ولا شي واحد اذاك ولا شي حاجه وكتصبري وكتقولي يا ربي انا هاد البكا اللي كنبكي وهذا يا ربي تعوضني فيه خير، يا ربي تعطيني حتى انا داك الشيء كما انايا زعما درتها في قلبي هاد الحاجه وخليتها، يا ربي حتى انا تعطيني من عندك. يعني بنادم يكون شويه حتى داك الجانب ديال الاخلاق ديالو يكونوا يعني مزيانين، يحاول يخدم على راسو باش حتى هو يجمع دعاوي ديال الخير البنات. وحنا غادي نرجعوا للنقطه ديال دعوه الخير، مهمه البنات. فيما لقيتي ديري شي حاجه اللي غتاخدي فيها دعوه الخير ما ترديش، حيت هذوك دعوه الخير ومن الشحنات اللي كتعطيك باش انت كتزيدي تصبري شهر مورا شهر وعام مورا عام، وتتقولي صافي قربت، صافي قريب. ما تحرموش راسكم من دعوه الخير. وكما قلت لكم اليقين، انا صراحه امتى تزاد اليقين ديالي من مات الاب ديالي الله يرحمه، واللي كنقول من هذا المنبر الحمد لله علمني شحال من حاجه، تعلمت منه شحال من حاجه اللي انايا لحد الان كنخدمها في حياتي وهي اللي كترجع ليا بالمنفعه. علمني كيفاش كان تيقول لي يا سلي من قطعك، اعطي من حرمك، عفو عن من ظلمك. يعني هاد الحوايج اللي كنت كنخدم بهم بزاف، وصلت بهم بزاف الحوايج، وكنطلب الله في هاد الفيديو جعلها لي بالرحمه والمغفره، وجعلها لي صدقه، وكنطلب من الله يعني هاد الحسنات وهاد دعوه الخير وهاد الشيء كاع اللي وصلت ليه. كنتمنى من الله يعطيهم لي في الجنه ديالو، ويجعل كل الحسنات ديالي في الميزان ديال الحسنات ديالو يا ربي، حيت الحمد لله تعلمت منه بزاف ديال الحوايج،
ودعوات الخير كما قلت لكم وصلوني شحال من حاجه من غير الذريه البنات. يعني كاينين شي وحدين موضوع اخر هذا كيهضروا على عطاك الله لا انت حيت انت عندك وحيت هذه ما عرفوش كيفاش وصلت لهذا الشيء. وان شاء الله كما قلت لكم الا كنتو باغيين تعرفوا المسيره ديالتي كيف وصلت لهذا الشيء ان شاء الله خليوها لي في التعاليق وندير لكم فيديو واحد اخر نفتح لكم في قلبي ونعطيكم حتى انا التجربه ديالتي باش نتوما توصلوا تستافدوا منها وتاخذوا منها شي حاجه الا بغيتوا توصلوا شي حاجه في حياتكم. وكيف ما قلت لكم نرجعوا لدعوه الخير. العيالات اللي قلت لكم عليهم جوج عيالات كانوا معايا في العمره. صراحه هذيك العمره جات سخرة من الله، يعني ما كنتش دايرها في الحسبان حيت جاتني في الفتره اللي كنت فيها كنرحل، يعني ما كانش عندي باش نوض ندير عمره، خاصني نمشي زعما نخلص السيد اللي انايا غادي نشري من عنده. ولكن واحد السيده صاحبتي كليانه ديالي وصاحبتي اللي كنشكرها حتى هي وكنشكر الام ديالها اللي كدعي معايا في الفجر ديالها، كنشكرها من كل قلبي الا شافت هذا الفيديو. كانت تقول لي وفاء انا راه حلمت بك مشيتي العمره وربي يسهل عليك. من تما وبقى عندي هذاك الحلم انني الا جاتني فرصه علاش لا، وفعلا جاتني هذه الفرصه ما ترددتش ومشيت البنات ومشيت على اساس انني كما قلت لكم سبب من احد الاسباب اللي تقدر يسهل لي الله فيها وتكون دخل عليا الفرحه انني نعيش هذا النهار اللي كنعيشوا الحمد لله. والحمد لله مشيت مع واحد المجموعه اللي الحمد لله في الاخر كلشي كان كيدعي معايا، يعني شفت معاهم غير دعوه ديال الخير والحمد لله يسر لي الله في واحد جوج عيالات اللي تخيلوا البنات يعني كنتي كتمشي معاهم وكديري الطواف وحده كتشدها من هنا وحده كتشديها من هنايا وغادا كدبدبي بيهم وغادا كديري معاهم الطواف وغادي وهمايا كيدعيو معاك في وسط هذيك الكعبه المكرمه اللي كنطلبها اللي كنتمناها لكل مسلم ان ما يحرموش الله من هذيك البلاصه اللي كتحسي براسك كتخوي فيها قلبك وما كاين حتى شي حاجز بينك وبين الله. الحمد لله خديت فيها دعوه ديال الخير. الناس عاوتاني مشيت معاهم المدينه وتخيلي شي واحد كيصلي على ديال الزربيه كنقولوا حنا الزربيه الخضراء، يعني كتكوني منك ومنك القبر ديال الرسول صلى الله عليه وسلم، منك القبر ديال الرسول صلى الله عليه وسلم، وان كل سجده في هذاك المكان ربي كيتقبلها، وانك نتيا تمشي مع جوج ديال الناس وتساعديهم حيت كان عندهم واحد السيده كان عندها مشكل كان دايره عمليه وكنت مشيت معاهم سبيل الله، وكانت لا هي ولا اختها حتى هي كنشكرهم بزاف. كانوا مشاو حتى لتماكين وسجدوا ديك السجده ودعاو معاك بالذريه. يعني الحمد لله كما قلت لكم دعاوي ديال الخير البنات غير حاولوا تجمعوهم ولا تيسرت لكم في المشيه ديال العمره ما تردوش، حاولوا تمشيو وتهضروا مع الله وتقربوا ليه حيت تما داك المكان كتحسي براسك ما كاين حتى شي حاجز بينك وبين الله وكتخوي قلبك. وكيف ما قلت لكم البنات تقربوا الله وديروا اليقين بان راه ما كاينش شي حد في هذه الدنيا لا صديق ولا اخ ولا اب ولا ام ولا حتى حد ما يكون حن عليك وقرب ليك وكيتصنت ليك وتيعطيك داكشي اللي بغيتي، واي حاجه بغيتيها كيقول لك ها هي من غير الله. يعني ديما داك الخوف من غدا ولا شنو غيوقع ولا وقيلا انا ما غاديش نولد وقيلا ما غاديش نتشافى وقيلا ما غاديش نوصل لهذا الشيء، هذاك الخوف ما تيبقاش. علاش؟ ماشي 100% حنا حيت ماشي ملاك، يعني ضروري تكون داك الخوف، ولكن كيمشي سبحان الله برمشة العين. علاش؟ حيت هذاك اليقين في الله كيكون هو اللي كيتحكم لك في هذوك المشاعر ديالك وتيخليك في ساعه انك نتيا كتنوضي كتقولي صافي لا راه صافي ما عنديش نخاف، الله غادي يدبر لي هذا الامر، الله هو اللي قادر، الله هو اللي بيده كل شيء. يعني الحمد لله البنات
كنتمنى تجربوا وغادي تحسوا بكل كلمه كنقولها لكم، حيت واخا نهضر تنعيا ما غاديش نخرج لكم داكشي اللي في القلب ديالي، حيت احساس ما كيتصورش انك تعيشي باليقين بالله وما تخافي حتى شي حاجه في حياتك، وبان راه كلشي قريب، غير مساله صبر. وان شاء الله كنتمنى كما قلت لكم، كنعرف بزاف ديال البنات انهم مازال مساكن حتى همايا، مازال ما جابش لهم الله. وواحد النقطه واحده اخرى البنات، دعيو مع الناس اكثر من دعيو مع راسكم. هاد النقطه حتى هي مهمه لدرجه انايا كانوا عندي مجموعه ديال البنات كنت كندعي معاهم، وكان تيجي يقول لي راجلي صبقي راسك عاد صبقي الناس. كنت كنقول ليه لا، انا كندعي مع هذوك الناس حيت كانت امنيتي نسمع شي وحده ولدات، كنت كنتسنى ان شي وحده تقول لي راني حامله. علاش؟ حيت كنقول صافي، يعني من حملت هذيك حتى انا راه جايه في الطريق، حتى انا راه قريبه، يعني صافي، يعني كاين امل. كنبقى نقول يا ربي بغيت غير نسمع شي وحده في هاد الناس اللي دعيت معاهم صافي راه حامله. يعني ما عرفتش واش غتفهموني ولا لا، يعني كتحسي براسك ولكن بالمثل. يعني وحتى الدعاوي البنات، حتى الدعاوي هكايا، واخا تمشيو للزنقه البنات وتشوفي شي واحد كيخدم، شي واحد مسكين محتاج، ولا شي واحد كيدير واحد المجهود، وشي واحد ما عندوش، هذا دعيو. والله البنات راه لدرجه انكم لو ولفتوا هذه القضيه غتوليو في كل دعوه كدعيوها تتصنتوا بحال شي واحد كيجي عندكم في ودنكم وتيقول لك ولكن بالمثل. تخيلي هذاك الصوت ملي كيجيك في ودنيك، كتحسي براسك ما بغاش تسكتي من الدعاء، كتولي كتخرج غير الدعاء، لدرجه انت كتدعي وانت كتبكي. علاش؟ حيت كتحسي براسك بان شي واحد كيهضر لك في ودنك وتيقول لك ولكن بالمثل. يعني معلاش نحرموا راسنا من هذه القضيه؟ حتى دعاوي الخير راه كيوصلوا لكن بالمثل. الحمد لله في اي حاجه في حياتنا خاصنا نديروها على اساس انك راكي غتاخدي المثل ديالها. سواء وقبل ما نختم الفيديو ديالنا، وقبل ما نختم هذا الفيديو كنتمنى انكم ما تنسونيش من صالح الدعاء، دعيو معايا باش يكمل الله هذا الحمل بخير وعلى خير. وكنتمنى لكل محرومه يرزقها الله بالذريه الصالحه، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديوهات الجايين باذن الله، ونخليكم في رعايه الله، ونقول لكم السلام عليكم. Do that one dance, baby. That one dance.